كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بصحة وسلامة. معكم إيناس، واليوم بهذا الفيديو راح أتكلم فيه عن كاميرا كانون الجديدة R6، وراح نفتح العلبة مع بعض ونشوف إيش اللي إجا معاها. زي ما انتم شايفين إنه كانون نزلت كاميرتين جديدة اللي هي R6 و R5، بس أنا اشتريت R6. فالكاميرا موجودة وراح نفتحها سوا ونشوف ايش اللي داخلها. فانا كثير متحمسة لحتى استخدمها انه اخيرا، يعني لانه صار لي فترة جالسة بدور انه اشتري كاميرا جديدة بجانب الكاميرا اللي معي. انا عندي ال 5D Mark 3، فكنت محتارة ما بين R6، كنت محتارة ما بين ال 5D Mark 4. بس بعد القراءة والاطلاع وكذا والسيرش حسيت انه لا، خليني امشي هالمرة على ميرورلس ونشوف كيف هاي التكنولوجي يعني وكيف مختلفة عن المارك 3، لانه يعني لو اشتري المارك 4 بالنهاية بتكون قريبة من المارك 3. فانا كثير متحمسة ان نفتحها مع بعض. طبعا انا شريت معاها اللي هو الادابتر. هذا الادابتر نستخدمه لانه اللاين مختلف حق العدسات. الكاميرا الجديدة عدسات تبعها الاي ار I think حقت العدسات، بس هاي الاي اف. ف... فبستخدم الادابتر عشان انه استخدم عدساتي القديمة لحد مع الكاميرا الجديدة. اوكي، الحين وصلنا للكاميرا، نفتحها. جاهزين؟ 1 2 3 open. اوكي، سو معانا اول اشي اللي هو الضمان، وهنا بكندا بيعطوكم سنة للضمان. اوكي، في كمان هنا المانوال، الكتيب حقت كيف تستخدمها، بس طبعا انا ما راح اقرأه ابدا. اوكي، هنا في الشاحن تبع البطارية، وهاي البطارية I think انه نفس السايز تبع كاميرا ال5D البطاريات، وهاي نوعها LPE6NH. فيس يعني كويس انه راح استخدم بطاريتي القديمة معها مع الكاميرا الجديدة. اوكي، الحين بندخل العميق ونشوف الكاميرا. طبعا في هنا الستراب، ممكن تستغنوا عنه، انا عن نفسي ما بستخدمه صراحة. اوكي، الان الكاميرا تعالي هون يا حلوة. اوه، خفيفة، كثير خفيفة. خلينا بعد هذا البوكس هناك، تعالي نفتحها ونشوف. اوكي، ترى واو. طبعا الكواليتي هيك لما تلمسها كواليتي مرة كويسة. هي كلها تشوفوها من فوق، كل مكان من كل زاوية. رهيبة صراحة، ممتازة. في هون الشاشة، في هنا مكان السنسور. شوفوا، بتلاقوا أول إشي الشتر بيكون مسكر وعشان يحمي السنسور، بعكس الكاميرات الثانية بتلاقي الميرور. وهاي مكان التوصيلات، وفي هنا مكان الميموري كارد. الآن خلينا نركب الأدابتر واستخدم العدسة تبعي ونشوف كيف. بتشوفوا مكان النقطة الحمراء، شفتوها وين؟ يعني بس حطوها على النقطة الحمراء اللي في الكاميرا وبس لفوها لحد ما تسمعوا صوت التك. وبس بعدين نحط الحين العدسة. أنا هنا عدستي ال 85 1.2. طبعا العدسة ما شاء الله ثقيلة جدا، والحين حتخلي وزن الكاميرا خفيفة، الحين بتخليها 100. تخليها 1000 طبعا. ف يا اوكي، شوفوا الحين حطيتها مع الادابتر وتمام. يس، الآن جاهزة لحتى نصور ونطلع أحلى صور مع الكاميرا الجديدة. طبعا 85 1.2 هاي صراحة فانسي لينس كثير كويسة، ومع هاي الكاميرا اللي هي فظيعة برضو، فإن شاء الله النتيجة حتكون كثير كويسة.
وكذا وصلنا لنهاية الفيديو. إن شاء الله المرات الجاية راح نعمل فيديوهات عن السيتنج، كيف نضبط الكاميرا، وكمان ريفيو كامل. فأتمنى أنكم تعملوا لايك وسبسكرايب لحتى يوصلكم كل فيديوهاتي أول بأول. و thank you.